هسه كلها راح نصورها. واحد نداس البنزين. هاي كيبك من جماعتنا. لا والله اقول شلون دست بنزين. حلوة. ها؟ حلوة العمارة. بنية عبالي. قلت له ابو زمن خلنا نوقف. هذا السكوير وين؟ وينه؟ هذا. راح تذبون هناك وترجعون. اي الله عليهم. هذا هو. اها. هاي الرجعة عادية. طيب حاطين الريحة. الريحة. واقف. ولا صورتها ابو. هسه من نطلع من هاي ناخذ لنا قشه عمر. ايه.